سجل يا تاريخ واكتب يا زمن، من طبع السوري لا ما يهاب المحن. نفهم احنا بالواجب دوم بأعلى المراتب، عالي اسمنا والعزة بدمنا. احنا اهل الزعامة لو صارت صدق، ربنا مكملنا من نزل هالخلق. راس العادانا يندق، الله معانا. أبو الليث، ايدي بزنارك، بدي تساعدني. إيه شغلتك بسيطة، بيكون الحنفية خربانة. لك لسه بيقول لي ساعدني، لك بشو بدي ساعدك؟ يخرب بيتك من حالك، شو شايفني قدامك شيخ؟ يخرب بيتك، رو رو لعند الشيخ هو بيساعدك. شو انا بحده؟ يعني يا ابو الليث ايدي بزنارك، ابوس ايديك، بدي اياك تساعدني، لك انا بخطر، انا بخطر. بعدين انت يعني سمعتك بالحارة مثل المسك، يعني انت قبضاي والعالم كلها بتحكي فيك، يعني قبضاي على كيف كيفك. بعدين انت قلت انا زلمه وعلى كيف كيفك وبعجبك، قبضاي والحاره كلها بتذكر اسمي، بس انا بشو بدي ساعدك؟ إيه شو شايفني شيخ؟ يا ابو الليث انا مالي غيرك، انا مالي غيرك يا ابو الليث بهي الدنيا. بتعرف انت بدك ياني اروح عند الغريب واقول له واشكي له همي؟ ايش بك ابو الليث؟ يا باطل يا باطل، الناس تحكي عليك وانا موجود هون. تكرم بحده تكرم، رح اساعدك، بس الله هو الجني موجود عندك بالبيت؟ متأكد؟ ايه هو عندي بالبيت. شو قلت لي كان في عندك بالبيت؟ جني. يخرب بيتك، بردت لي قلبي، الله يوفقك. خلص قوم تفضل خلينا نروح. شو بدنا نساوي؟ بدنا نساعدك، يعني مالك حدا غيرنا ونحن مالنا حدا غيرك. قوم تفضل، قوم خلصني، قوم، الله يعيني على النهار. يلا قوم ابو الليث، قوم بسرعة شرف. بسم الله الرحمن الرحيم. تفضل ابو الليث تفضل. يلا يا ابو حدو، ايش صار معك؟ خلصنا، خدنا طريق. ايش بك ابو الليث؟ ما بتعرفني انا ماني متجوز؟ يلا تفضل تفضل. لك ايه والله نسيت انت مالك متزوج. يلا جيتك. لك اسعوا هيك اجاكم ابو الليث، ما راح اخلي لك ولا جني، ولا جني ما راح اخلي لك. ولي شو هاد؟ ولي ولك ايش في ابو الليث؟ تعال هون، ايش في؟ سجل يا تاريخ واكتب يا زمن، من طبع السوري لا ما يهاب المحن. نفهم احنا بالواجب دوم بأعلى المراتب، عالي اسمنا والعزة بدمنا. احنا اهل الزعامة لو صارت صدق، ربنا مكملنا من نزل هالخلق. رأس العادانا يندق، الله معانا.